السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو بأحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله جبت معاكم هاد les cupcakes كيجيو زوينين، وجدوهم مع بعضياتنا، يحتاجوهم لوليداتكم المدرسة، كيجيو زوينين، كيجيو هشاش، كيجيو رطبين، كيجيو معلكين من الداخل بالشكلاط. وصراحة راه اش غنقول لك، كيموتوا عليهم الدراري الصغار وحتى الكبار، يعني واحد les cupcakes واعرين. ندوزو للمقادير ولطريقه التحضير في نفس الوقت. بسم الله على بركة الله. كيف ما كتشوفوا معايا هنا عندي 3 ديال البيضات، كنطربهم مزيان صافي. كنزيد عليهم واحد كاس تاع سكر سنيده، هنا عبرت معاكم بالكاس ديال العنبه، يكون كاس عامر، واحد sachet ديال ال vanille وقبيصه ديال الملحة. غنخلطوا الكل مزيان حتى كيتغير داك البيض، يولي ماشي البيوضه، يولي جاي مايل، يولي بيض شوي. ايوا صافي. وكنزيد عليه واحد نص كاس تاع الزيت، زيت العادية. هنا بالنسبة لهاد les cupcakes ما ديروش كاس قل ربع ديال الزيت، ديروا غير نص كاس تاع الزيت كافي باش ما يجيوكمش مليدمين بزاف، يجيوكم ناشفين وزوينين صافي. هنا كنزيد واحد كاس قل ربع ديال الحليب، وعندي هاد الياغورت تاع الشكلاط كيعطيه واحد المذاق اللي هو زوين. حنا كنعرفوا الدراري كيعزيز عليهم الشكلاط، داكشي علاش دخلنا هادشي ديال الياغورت تاع الشكلاط والكاكاو، وغنزيدو عليهم الحبيبات تاع الشكلاط حتى هما راه كيجيو هاد les cupcakes كيجيو واعرين. هنايا زدت واحد 2 ساشيات تاع ديال الكاكاو، ما كانش عندكم الساشيات يمكن لكم ديروا 2 معالق كبار، ما يكونوش عامرين بزاف وصافي. وغنزيد الكاس الاول ديال الدقيق الابيض يكون خاص بالحلويات، كنخلطوا الكل مزيان. وكنزيد الكاس الثاني كيف ما ذكرت معكم، انا هنا كنعبر معكم بالكاس ديال العنبه. وغنزيد واحد 2 اكياس تاع الخميره ديال الحلويات، هنا الوزن ديالهم 16 غرام صافي. غندخل ديك الخميره والدقيق مزيان. هنا غنزيد الكاس الثالث. بالنسبة لهذا الخليط هذا خاد معايا 3 ديال الكيسان ديال الدقيق الابيض. انا ما عرفتش النص، هذا النص اللي بقى ليا الاخر ما تصورش ليا، ولكن راه درت فيها 3 ديال الكيسان. هاد المقادير اللي عطيتكم خادو معايا 3 ديال الكيسان ديال الدقيق. زدت عليهم واحد المعلقة ديال الخل. بالنسبة لهذا الخل راه كيجي زوين حتى هو في الكيك، كيجي الكيك حتى هو كيجي بحال تقولي كيفشفش لينا هذاك الكيك، كيخليه يجي مفشفش وزوين، وكيحيد لينا ديك الزفوريه ديال البيض. وهنا كنزيد دوك الحبيبات تاع الشكلاط حتى هما راكم كيجيو زوينين، كيبغيوهم الوليدات الصغار. او تقطعوا طريفات تاع الشكلاط وتزيدوهم معاهم. هنا عندي ال moule ديال les cupcakes، وكنزيد عليه كندير ليهم هذوك الكويغطات صافي. وكنبدا نعمر فيه الكويغطات ديالي. بالنسبة انا كندير ليهم 3 المعالق، هاد المعالقة راهي كبيرة كندير فيها 3 المعالق في كل كيس، وكنستمروا بحال هكايا حتى كنكملوا الكمية كاملة اللي عندنا. بالنسبة لهذا غتفوتوا ليهم غير شوية من النص ديال الكويغطات، غتزيدوا عليهم غير واحد شوي بحال دوك الكويغطات يبقى يبان فيهم الربع ديالهم صافي. وكنحبسو وكنديروا عليهم شوية الحبيبات تاع الشكلاط من الفوق، والفران يكون سخون مزيان. اهم حاجة هاد les cupcakes باش ينجحوا معاكم يكون الفران سخون مزيان. ومني تدخلوا les cupcakes ديالكم غتنقصوا العافية متوسطه، ما تكونش مهيله بزاف، وتخليوهم يطيبوا باش يتنفخوا ويجيونا مقبين بحال هكايا. راه كيجيو واعرين هاد les cupcakes، كنتمنى تجربوهم وان شاء الله يعجبوا وليداتكم. وما تنسونيش غير باللايكات ديالكم. كنحاول نجيب لكم وصفات اللي هي زوينة واقتصادية وناجحة 100%. وتابوناو في القناة، فعلوا الجرس وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصحاب، وما تنسونيش باللايكات.